السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة النادي الأهلي بيفرحنا بفوزه على المصري البورسعيدي بهدفين مقابل لا شيء. أحرز الأهداف الهدف الأول يحيى عطية الله، عامل هدف أيقوني اللي لما قلت عليه هو وسام أبو علي بسببهم بعد كده الأهلي هيتعامل مع أي فاول قريب من ال18 على إنه ضربة جزاء، كان عندي حق. يحيى عطية الله النهاردة بيعمل جون من فاول قريب من ال18 يتدرس. خلينا نقول ان الماتش كان رايح جاي، المصري البورسعيدي كان ضاغط على الاهلي، وعلي ماهر المدير الفني للمصري كان عامل ماتش تقيل قوي قدام الاهلي، بس الحظ محلفوش. الكرة رايحة جاية، المصري ضاغط والاهلي بيلعب على المرتدات. خلينا نقول ان امام عاشور يستحق من وجهة نظري رجل المباراة وعن جدارة، لان النهاردة امام عاشور عمل ماتش عالمي اللي بسببه وعن طريقه جه الهدف التاني اللي في الدقيقة بلس 90. عمل كورة لقفشة جاب منها الجون التاني في لقطة جميلة. إن إدارة النادي الأهلي واللعيبة راحوا يعتذروا للجمهور. كمان في الكرة بتاعت الشناوي اللي مشكوك في أمرها، هل هي بلانتي ولا لأ؟ اكتب لنا في التعليقات، هل الكرة دي من وجهة نظرك شايفها بلانتي ولا لأ؟ لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بشير ولايك، لأن دعمك لنا هو اللي بيخلينا نستمر. وتصلي على حبيبك المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام في كومنت. لو وصلتم لهنا انتم أجدع ناس. سلام عليكم.